اليوم كنتواجدوا في واحد اللقاء تواصلي اللي كينظم حزب استقلال فرع أولوز بمختلف مكوناته وبمختلف تنظيماته الحزبيه. لقاء تواصلي اللي كيجي من بعد مجموعه من اللقاءات السابقه، وهذه مناسبه وحدث دأب عليه حزب استقلال بأولوز. كما كتشاهدوا انه لقاء كان الحضور بحضور تعرف واحد الحضور قوي من طرف مناضلات ومناضلي حزب الاستقلال الى جانب الساكنه ديال المنطقه. الهدف ديالو كان الاسمى بالدرجه الاولى كان التواصل، تواصل القرب مع مناضلي الحزب والوقوف عند حصيله الفريق الاستقلالي بجماعه أولوز حصيله، كذلك الوقوف عند اهم انجازات النائب البرلماني الاخ عبد العزيز البهجة على مستوى تارودانت الشماليه. وكان التفاعل يعني كاين واحد التفاعل اللي هو جد جد ايجابي اللي كيصب في المصلحه ديال الحزب. هنا لابد ان نشكر جميع المتدخلين وجميع الفاعلين، ونشكر اللجنه المنظمه على هذا الحدث هذا وعلى هذا العرس الاستقلالي اللي كيعرفوا اولوز عرس استقلالي بامتياز. شكرا لكم. كنشكر جميع القنوات الاعلاميه اللي حاضره معنا اليوم هذه التغطيه ديال هذا الحدث، ونشكر جميع الفاعلين اللي حاضرين معنا. شكرا الاخ بلاني.